في ألمانيا. ليش في ألمانيا؟ عشان بدي كمان هناك، بدي كمان أنام. طب أنت حكيتي قبل شوي بدي أروح بعيد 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 وبدي أروح على ألمانيا، صح؟ طب ليه اخترتي ألمانيا؟ وينها ألمانيا؟ بعيدة. وين بعيدة يعني؟ عند جامعة عم تربة؟ لا. إلا بعيدة كتير. قد إيه بعيدة؟ قد 50. مزبوط. طب هي بفلسطين ولا برا فلسطين؟ برا فلسطين. برا فلسطين. بدها صاروخ أو طيارة. وأنت وين حاب، على أنو واحد حابة تسافري؟ على الصاروخ ولا على الطيارة؟ على الصاروخ. أسرع صح؟ والله إنه أسرع صح؟ طيب قد إيه بده وقت ليصل الصاروخ؟ بده يعني من هون من فلسطين لألمانيا قد إيه بده؟ بده 5 دقايق بس. مزبوط، 5 دقايق وكتير، 5 دقايق يعني على البطيء 5 دقايق صح؟ طيب بعدين بس يوصل الصاروخ بالسما وين بده ينزل؟ عشان سريع هو. مزبوط. طيب وين بده ينزل؟ بده ينزل على ألمانيا. وبعدين؟ بعدين أروح أفوت. عشان أخلي الصاروخ ينزل هو. بدي أدرس عربي والإنجليزي وكوري. هناك في ألمانيا؟ طيب. هذا هو. بدي أشتغل كمان. تصوروني أنا بقول شو بدي أشتغل. شو بدك تشتغلي؟ لما أخلص دكتورة بدي أشتغل دكتورة أسنان. بدك تصيري دكتورة أسنان يعني؟ أشتغل دكتورة، دكتورة ثانية. أو بس أخلص بدي أشتغل دكتورة أسنان بعد المدرسة وأخلص. خلص يعني؟ عطول هيك؟ عطول مثلك؟ لا، بدي أقول وين بدي لما أخلص الجامعة. طيب. الثاني بدي أقعد أرجع كمان واحدة. كمان جامعة بدك تدرسي؟ بدي أتعلم منيح. دراسات عليا. بدي أتعلم منيح. تعلم منيح. لأني صفي أنا وصغيرة بعرف شو الأشياء، وأنا لما بدي أروح على صف ثاني بدي أصير أعرف شو الأشياء. بعرف أشياء. بدي أقول لك كمان شغلة. بدي أشتغل، بدي أدرس أنا في الجامعة الثانية، بدي أشتغل السعودية. السعودية بدك تشتغلي؟ أو كمان وحدة، كمان وحدة. لأنه اشتغلت أنا 3، بدي أشتغل، بدي أتعلم 3. في سوريا الثانية. ليش 3 سوريا؟ هيك. بتحبي سوريا؟ طب هلا سوريا حرب. بعرف. بصيروا يشوفونا في التلفزيون صح؟ خربونا دوري. خربونا دورنا صح؟ الجيش. صح. في جيش. في كمان بداية كمان جامعة. كمان 4. هون بس الجامعة. بس راح أرجع شكلي. يوم أرجع بعد. طب يعني هو الواحد بعد ما يخلص بيرجع بيدخل كمان جامعة؟ طب خلص، مو هو بده يخلص. أنا ما بدي أخلص، بضل هناك. طب ما بدك تتزوجي، ما بدك يكون عندك بيت أولاد؟ ولا كله حياتك علم ودراسة؟ مو كله. طيب. لا. بحب يكون عندي أولاد. بس هيك الناس. كيف يعني هيك الناس؟ هيك. شو هيك؟ عشان هيك أضلني ضلني أنا بدي أعاود أتصل في طيارة. بديش أروح عند سوريا، على لبنان أدرس، وبعدين بدي أروح أشتغل كمان في طب تعالي تعالي يا خلص تحت الموضوع بعدين بنحكي. بدك اشي تعوزيه؟ افطر. هنا وقت اللعب احنا وكراميل. كراميل. نعم. صح؟ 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 صح.